الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله على الجماعة، أو كما قال عليه الصلاة والتسليمات. إن تلك الآية تحرض المسلمين قاطبة على التزامن الإسلامي وتعاون على البر والتقوى والأخوة والمحبة، وتمهد الطريق إلى جمع شمل المسلمين وجماعتهم، وتسهل السبيل إلى المودة والرحمة فيما بينهم، وتطلب منهم أن يكونوا يدا واحدة في كل شيء، وألا تكون شعوبهم متناثرة متباعدة فيما بينهم، فلا يقع حادث في أقصى الشرق أو الغرب إلا ويجب أن يسمع له سدى في جانب آخر من عالم الإسلام. عباد الله، إن الأخوة الإسلامية تمهد أروع المعاني الإنساني، فهي أخوة إيمانية دينية روحية فوق أخوة الدم، والمؤمنون كلهم إخوة، كما قال الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة. وقد شبه النبي صلى الله عليه وسلم المؤمنين بالبنيان، كما جاء في البخاري عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنهما قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضهم بعضا. وشبههم بالمساواة الإسلامية بالمشط، وقال: الناس في السواسية كأسنان المشط. يا شباب المسلمين، افتحوا عيونكم عن هذا السبات العميق، واجتمعوا على رسيب واحد، واذكروا قول نبيكم: ولا تحاسدوا ولا تناجسوا ولا تباغضوا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. لقد أرعى الدين الإسلامي التالف الاجتماعي والتعاون الحقيقي اهتماما كبيرا، فوزع لكل فرد حقوقه، وأسس قواعد متينة في الحياة الاجتماعية. وإن مجتمعا تحيا في الحياة الاجتماعية فوزع لكل فرد حقوقه. وإن مجتمعا تحيا فيه الصفات المذكورة في الحديث لهو جدير أن لا يقوم فيه قضية خلافية، ولا يحدث فيه تنازع، وحري به أن يسعد به ويهنأ في تعايشه واجتماعه. إخواني الأعزاء، واجمعوا شمل الأمة الإسلامية على أساس الكلمة الطيبة وعقيدة التوحيد والإيمان بالله ورسوله، واجتنبوا كل الاجتناب عن الحاق الضرر بوحدة الأمة باسم العنصر والدم، وباسم المهنة والخرقة، وباسم المسلك والمحلب، وباسم المسلك والحنفة، وباسم اللون والوطن. وابتعدوا كل الابتعاد عن تأييد أو مخالفة حزب من الأحزاب المجرة لفائدة ذاتية أو لفائدة طبقة خاصة على حساب مصلحة الأمة الاجتماعية. نسأل الله أن يوفق الجميع. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.